الله أكبر. كما قلنا سابقا أننا قمنا بإعادة تقييم، وإعادة تقييم هذه حركها أساسا حاجتنا إلى تقييم جدية الأطراف في الوصول إلى اتفاق. ومن الواضح لدينا أنه لا يوجد هناك خارطة طريق نحو النهاية لهذه الحرب لدى الجانب الإسرائيلي، وأن الأهداف المحطوطة الموضوعة على الأرض هي غير واقعية، وبالتالي فلا بد أن يكون هناك اتجاه مختلف حتى نصل إلى نتيجة مختلفة. الآن نحن نمر بحالة جمود.